درب المقلوبة. مقلوبة دجاج مو؟ اي. النوبة قامت ما تجي. الورقة مالتك شوي زين. خلاص. شيفات، أنا ما أقول إنه حيدر professional أو شيف أو لا. أنا عندي فد فرحة بسيطة إنه بدأ يتطور، بدأ يلتزم أكثر، بدأ يعني يهدأ، calm down. لك يا حيدر. شكرا لك شيف. تفضل شيف محمد. اهلا حيدر. اهلا شيف محمد. خبز بلف تشريبكم. تستاهل. هاي مريض شيف محمد، شنو السالفة؟ تعال ايش بيك الصبح؟ اخ وابر وهاي. لا لا شاك حيدر. اهلا شيف عرفان. لجنة الحكام من اجتي كان شكلها راضي عن الطبق. أنا أعتبره توفيق من الله اليوم مع الاجتهاد والمثابرة وعدم يعني نوبات احنا الأخطاء اللي كنت أوقع بيها إنه أجتهد أدخل شغلات، لا اليوم اشتغلت كما يقول الكتاب.